أغلب الناس يقللون من شأن ذكاء الحيوانات، حيث أنه موضوع يثير الجدل والاختلاف. فالحيوانات الأليفة ينظر إليها على أنها ودودة ووفية، لكن نادرا ما نعطي قيمة لذكائها، فهو يمكن أن يتضمن الذاكرة، التعلم، التنقل، المهارات الاجتماعية، استعمال الأدوات أو حل المشاكل. فلنتعرف على أذكى 20 حيوان على وجه الأرض. المرتبة 20: الأحصنة. عندما يتعلق الأمر بالذكاء، فإن الحجم ليس هو أهم شيء، وهذا من حسن حظ الحصان، فحجم دماغه ليس بالحجم الكبير. إن الأحصنة البرية تعيش تحت مبدأ الهرمية الاجتماعية، وتصنف بعضها حسب الرتب أثناء التنقل. أما الأحصنة الأليفة فيمكنها الاستجابة للأوامر السمعية والبصرية، التعرف على الأحاسيس البشرية، بالإضافة إلى إدراك الأصوات وتطابقها مع الأشخاص. ففي دراسة أجريت عام 2016 قامت بعض الأحصنة بتعلم كيفية طلب وضع بطانية على ظهورها أو إزالتها، وذلك بالإشارة إلى رموز على سبورة خشبية. المرتبة 19: السحالي الضخمة. قد تكون السحالي الضخمة باردة الدم وبطيئة، إلا أن أدمغتها بعيدة كل البعد عن البطء، ويصل عدد أنواع السحالي الضخمة إلى 80 نوعا، بما فيها تنين الكومودو الذي يمكن أن يصل طوله إلى 3 أمتار. ففي البرية تتعاون أصناف السحالي لجلب الطعام، فعندما تذهب أنثى التمساح مثلا بعيدا عن بيضها من أجل الاستجمام أو الصيد، يقوم تنين الكومودو بالتسلل إلى عشها وأكل البيض. أما في الأصر فيعتقد أن هذا النوع من السحالي الضخمة يستطيعون التعرف على مربيهم، لكن الأكثر إثارة للدهشة هو أن هذه الحيوانات تستطيع العد حتى الرقم 6. المرتبة 18: النمل. يظهر النمل تنسيقا من الصعب جدا منافسته من طرف أي صنف آخر، بما في ذلك البشر. فلعدة عقود من الزمن كان الباحثون يعتقدون أن الفضل راجع إلى مستعمرة النمل كمجموعة، وكأن كل نملة مجرد آلة دون عقل تتبع غريزتها فقط. لكن أبحاث العصر الحالي أثبتت العكس، ففي الواقع كل نملة تظهر ذكاء عاليا جدا رغم حجمها الصغير. فهي ليست فقط قادرة على تذكر الأماكن والطرقات، بل هي تستطيع تفريق أدوار العمل بينها، ويمكنها تقييم المواقف الصعبة والعثور على حلول تقنية لها. المرتبة 17: الثعالب. هناك سبب وجيه لاستعمال العبارة الشهيرة ماكر مثل الثعلب، فرغم أن ذكاء هذا الحيوان جلب له سمعة سيئة، خاصة مع المزارعين الذين يقتل ويسرق لهم الدواجن، إلا أنه يجب احترامه بسبب وسع حيلته وذكائه الاجتماعي والعاطفي. فالثعلب صياد بارع جدا، ولديه موهبة خاصة في حل المشاكل، كما أنه يستطيع التأقلم مع أي بيئة لإيجاد الطعام، بالإضافة إلى قدرته على اكتشاف الفخاخ وتجنبها. ويستعمل حول 28 نبرة صوتية للتواصل، ومعروف على الثعالب أنهم آباء حنونون. المرتبة 16: السناجب. قد يبدو السنجاب متوترا وغير مستقر باستمرار، لكن لا يجب الخلط بين التوتر العالي وقلة الذكاء. ألن تكون متوترا إن كان عليك جمع الطعام ليكفيك طوال فصل الشتاء؟ فالسناجب ذكية بشكل مفاجئ جدا، حتى أن بعض الخبراء يطلقون عليها قردة أمريكا الشمالية. فالدراسات العلمية أكدت أن السنجاب يستعمل المنطق والدراية لحل المشاكل أو للحصول على الطعام. ووفقا لدراسة أجريت عام 2007 فإن السناجب تستطيع التظاهر بأنها تخبئ طعامها في مكان ما إذا أحست أن سنجابا آخرا يراقبها. إنه منتهى الذكاء. المرتبة 15: الحمام. بنظرتهم التائهة فإن هذا الصنف الذي يطلق عليه البعض اسم الفئران المجنحة
لا يعطي انطباعا جيدا فيما يخص الذكاء، فرغم أن الحمام مزعج بالنسبة لبعض السائقين والراجلين، إلا أنهم أذكياء بشكل كبير. فحسب اختبار أجراه بعض الباحثين في جامعة طوكيو، فإن هذه الطيور استطاعت التغلب على أطفال في سن الثالثة في مجال التطور المعرفي، فقد استطاعت التفريق بين لقطات مسجلة لها وبين انعكاس المرآة، بل والأكثر إثارة للإعجاب وحسب دراسة أجرتها جامعة آيوا هو أنها قادرة على تنظيم صور في مجموعات يصل عددها إلى 16. ربما حان الوقت لإعادة النظر في طريقة استعمال العبارة لديه دماغ بحجم دماغ الطيور. المرتبة الرابعة عشر، الذئاب. فلتنسوا الحكايات الخيالية والفولكلور، فالذئاب تمتلك المكر الكافي للحصول على الطعام دون القصص الدرامية، فهي حيوانات تعيش في جماعات هرمية وتظهر تنسيقا لا يصدق خلال عمليات الصيد، حيث أنها تعمل كفريق واحد منظم، ولا يمكن لأحدها اتخاذ قرار فردي دون الأخذ باعتبار رأي باقي المجموعة، كما أنها قادرة على حل المشاكل وتجاوزها بشكل سريع جدا. المرتبة الثالثة عشر، الراكون. يتواجد الراكون في أمريكا الشمالية، يشبه في الثقافة الأمريكية بقطاع الطرق، ومعروف عليه البحث عن الطعام في القمامة والنفايات، كما يكون مضايقا ومزعجا للناس في منازلهم، لكن ورغم كل هذا فهو ذكي بشكل مفاجئ، فالدراسات أكدت أن هذه الحيوانات الذكية كانت قادرة على تذكر طرق سابقة لتجاوز بعض الصعاب التي تتعرض لها، بل وحتى تذكر بعض الرموز والإشارات لمدة قد تصل ل3 سنوات بعد تعلمها. المرتبة الثانية عشر، الخنازير الأليفة. صدق أو لا تصدق، فإن هذه الحيوانات قابلة للتدريب، كما أن ذاكرتها تدوم ل3 سنوات، ولديها حس رائع بالاتجاهات، وتستطيع العثور على الطريق الصحيح من مسافات بعيدة جدا، كما أنها تستطيع تعلم الإشارات البشرية، بالإضافة إلى استخدام بعض الألعاب الإلكترونية بأنفها، حسب دراسة أجراها باحث من جامعة بين ستيت الأمريكية. المرتبة الحادية عشر، الفئران. صغار وواسعي الحيلة، فإن هذه القوارض تستطيع التأقلم مع أي وضعية تواجهها، كما أن لديها ذاكرة ممتازة، حيث يعتقد أنها لا تنسى طريقها أبدا. ففي دراسة أجريت سنة 2011 أظهرت الفئران ذكاء اجتماعيا، حيث تم إعطاؤها بعض الطعام، فقامت الفئران الحرة بتحرير الفئران المحبوسة ليتشاركا الوليمة. أما فيما يخص التواصل، فهي تستعمل اللمس والرائحة وأصواتا لا يستطيع الإنسان سماعها، كما يمكنها التعرف على أسمائها والاستجابة عند ندائها. قبل متابعة الفيديو، المرجو منكم دعم القناة، وذلك بالضغط على زر الإعجاب والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. شكرا جزيلا لكم. المرتبة العاشرة، القطط. يمكن أن ننظر إليها على أنها حيواناتنا الأليفة، لكن من يكون مسؤولا عن الآخر حقا في هذه العلاقات؟ فرغم أنها أصبحت أليفة، إلا أن القطط ما زالت مخلوقات عنيدة ومستقلة، فهي دائما بحاجة إلى العناق، ولكنها ليست دائما مطيعة. لكن سنكون مخطئين إن اعتقدنا أن قلة الامتثال تعني قلة الذكاء، فهي لديها ذاكرة قوية جدا، وقد أظهرت في بعض الاختبارات أنها قادرة على تذكر أشياء رأتها أو تعلمتها منذ 10 سنوات، بالإضافة إلى أنها قادرة على إبداء الحاجة والرغبة في الخروج أو الأكل أو استعمال المرحاض. المرتبة التاسعة، الحيتان. للحيتان ميزات جيدة عديدة جدا، ومن بينها نجد الذكاء الخارق، فحيتان العنبر لديها أكبر دماغ على كوكب الأرض، فرغم أن الحجم ليس دائما مهما، فهو مهم في هذه الحالة.
فبسبب حجمها الهائل ومحيط عيشها الغير مريح لم تعطى للبشر فرص كثيرة لدراسة هذا النوع من الحيتان، لكن يعتقد أن الأصوات التي تصدرها تحمل معلومات كثيرة. كما تم اكتشاف أن أدمغة هذه الحيتان تحتوي على خلايا دماغية مسؤولة عن الذكاء العاطفي، وهي نفس الخلايا التي نجدها في دماغ الإنسان. المرتبة الثامنة: الكلاب. هناك سبب يجعل الناس تحب كلابها، فهي حليفة مخلصة وذكية ومنسجمة مع ملاكها، وليست فقط قادرة على تعلم المهارات التقنية، بل هي قادرة على القيام بمهام معقدة كمساعدة الشرطة في العمل أو توجيه الأشخاص المكفوفين. ويختلف ذكاء الكلاب باختلاف صنفها، ومن بين أكثر الأصناف ذكاء نجد صنف بوردر كولي المعروف برعي الغنم والتفكير السريع، كما يمكنه فتح الأبواب وإغلاقها. وللكلاب ذكاء عاطفي أيضا، حيث أنها يمكن أن تحس بالقلق والغيرة والعار، لكن مهارتها الأكثر لفتا للنظر هي قدرتها على معرفة أحاسيس البشر من خلال تعابير الوجه، وهي سمة ضرورية عند كل صديق جيد. المرتبة السابعة: الببغاء. المعرفة المتداولة فيما يخص الببغاء هي أنها كائنات ذكية يمكن تدريبها لنطق جمل صغيرة وتقليد طريقة الكلام البشرية، ويمكنها حفظ أكثر من 100 كلمة، كما أنها قادرة على تقليد أصوات العديد من الأشياء الأخرى كالهواتف والدراجات النارية. وفي دراسة أجريت سنة 2011 أثبت الببغاء الرمادي الإفريقي أن لديه مهارات تمكنه من البحث واكتشاف مكان طعامه الذي تم تخبئه من قبل. Can you do a red wolf? How about an owl? The pretty songbirds? How about a rooster? المرتبة السادسة: الأخطبوط. عندما قامت جين جودول عام 1960 بإطلاع الرأي العام على القردة وهي تستعمل الأدوات المنزلية، لم يستطع الناس تصديق ذلك، لكن اليوم نعرف أن الأخطبوط يقوم بذلك أيضا، فقد تم رصد هذه المخلوقات المحيطية الغريبة المظهر، وهي تجمع وتنظف وتستعمل قشرة الجوز الهندي لبناء مأوى لها، كما تقوم ببناء الجدران باستعمال الصخور والحطام لحماية كهوفها، كما تستطيع الهروب من أحواض السمك عندما تتاح لها الفرصة لذلك. المرتبة الخامسة: حيتان الأوركا. يتم تصنيفها تقنيا على أنها حيتان ذات أسنان، وقد أظهرت على ذكاء باهر يجعلها تستحق مكانا في هذه القائمة، وهي الأكبر في صنف عائلة الدلافين المحيطية. وعلى عكس الصعوبات التي واجهها البشر لدراسة الحيتان الأخرى، فقد تمت دراسة ومتابعة هذا الصنف بشكل مكثف، واستنتج الباحثون أن هذه الحيوانات ذكية جدا وتمتلك ثاني أكبر دماغ بين كل الكائنات الحية، فهي مرحة ولعوبة وفضولية، كما أنها قادرة على تجاوز العقبات وحل المشاكل، وهي قادرة على اللعب مع البشر وتقليد حركاتهم، كما أنها تبدع في الصيد، والأكثر غرابة أنها قادرة على تعلم لغة الدلافين إذا تعايشت معها لمدة معينة. المرتبة الرابعة: الغراب. من المتداول أن هذه الطيور الماكرة تقوم برمي الجوز في الطريق وتنتظر مرور السيارات لكسرها، ثم تقوم بأكلها بعد ذلك، كما أظهرت إمكانية استعمال المنطق بشكل أفضل من طفل في سن السابعة، بالإضافة إلى أنها تقوم باستعمال الأدوات أيضا، فهي تستعمل العصي الصغيرة لاستخراج الديدان من الأشجار الميتة، وتتواجد الغربان في شتى أنحاء العالم، وهي قادرة على التفريق بين الأشخاص من خلال ملامحهم. المرتبة الثالثة: الفيلة. أكبر الحيوانات البرية، معروفة بذاكرتها الطويلة وبإظهار العطف بينها، كما أنها تقوم باستعمال الصوت والاتصال الجسدي لتهدئة بعضها البعض، والأكثر دهشة أنها تبدي الحزن والأسف عند فقدان أحد أعضاء العائلة. تتواجد في إفريقيا وآسيا، وهي قادرة على تعلم اللغة البشرية وتنفيذ الأوامر الصوتية. المرتبة الثانية: الدلافين.
تمتلك الدلافين أكبر دماغ في صنف الحيوانات من نفس حجمها، فليس مفاجئا أنها حيوانات ذكية جدا، وهي تظهر ذلك من خلال أوقات اللعب والمرح التي تقضيها مع بعضها. كما أظهرت الدراسات أن لديها وعيا ذاتيا، حيث تستطيع التعرف على أنفسها في انعكاس المرآة. تعيش في المياه الدافئة حول العالم، وتقوم باستعمال الطحالب البحرية لتجنب الإصابات، وهي قادرة على حل المشاكل أيضا. قبل التعرف على المرتبة الأولى، المرجو منكم دعم القناة، وذلك بالضغط على زر الإعجاب والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. شكرا جزيلا لكم. المرتبة الأولى: القردة الضخمة. عندما يتعلق الأمر بالقردة الضخمة، فهناك تنافس كبير للحصول على المرتبة الأولى. فلوقت طويل جدا اعتقد العلماء أن قردة الشامبانزي كانت هي الأذكى، فهي تستعمل الأدوات، لديها ذاكرة جيدة، ويمكنها تعلم لغة الإشارات. لكن دراسات جديدة أعطت العرش لصنف الأورانغوتان. ففي دراسة أجريت سنة 2008 تم اكتشاف أن هذه القردة قادرة على مناقشة أمر وقع في الماضي القريب. ورغم أن الغوريلا لن تستطيع المنافسة على المرتبة الأولى، فهي ليست غبية على الإطلاق. يكفي الاطلاع على كوكو الشهير الذي تعد معجمه للغة الإشارات 1000 كلمة. إذا أعجبكم الموضوع فلا تنسوا مشاركتنا بآرائكم في التعليقات، بالإضافة إلى مشاركة الفيديو مع أصدقائكم. كما يمكنكم متابعة صفحاتنا على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك وإنستغرام. وندعوكم إلى دعم القناة، وذلك بالضغط على زر الإعجاب والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. شكرا جزيلا لكم.